les filles, مرحبا بكم في la deuxième partie ديال الموضوع ديالنا اللي هو les produits ديال الميك-up. واللي ما شافش لا بارتي الاولى غادي تلقاوها في الديسكريبسيون لتحت، ضروري تمشيو تفرجوا فيها باش تكملوا معايا كاع لي زيتاب وتعرفوا كاع الماتيريال اللي غادي تحتاجوا الميك-up ديالكم بان بري hyper raisonnable. بقاو معايا. دابا مورا ما سالينا التان ديالنا كندوزو للكونتورينغ. الكونتورينغ نورمالمون غتحتاجو اون باليت ديال الكونتورينغ، انا اللي كتعجبني وكتحمقني هذه ديال الانستيزيا، كنصح كاع البنات ياخذوها. هادو انا كنوريكم بارمي لي ميور برودوي اللي انا كنحماق عليهم. هاد لا باليت ديال انستيزيا فيها نورمالمون كونسيلر و بيان سور كونسيلر بحال اللي وريتكم قبيله، كاين كونسيلر فيتمي، كاين بزاف ديال لي تيب د كونسيلر. نورمالمون كل وحده كتختار داكشي اللي بغات هي، مي بحال هاد التيب ديال كونسيلر التكستور ديالو ثقيله، فيتمي ديال كل نهار هذا شويه ثقيل، كيعطي ان لوك بروفيسيونيل وديال شوتينغ وديال كلشي. نورمالمون غتلقاو فيها كونسيلر في جوج ديال لي كولور، غتلقاو فيها 3 ديال لي كولور ديال لي كونتورينغ اللي غادي يجيو مع كاع لابو ديالكم. انا لابو ديالي حيتاش ماشي غنبقى بزاف كنستعمل ديما هذا. و بيان سور غتلقاو بلاش سيتادير فاراجو، يعني فاراجو كريمي تحطيه في هنايا وابري كتبلانديه، وهادشي كامل كتبلانديه هي على حسب كل واحد شنو بغا، يا اما بهذا بالبيوتي بلاندر كيما انا شخصيا كندير، انا كنبلانديه بيوتي بلاندر. بيان سور تفزقوها ما تنساوش بزاف حيت هو كريمي، يعني الا بقات داك كوش فوق كوش فوق كوش داكشي ما غيتبلانداش مزيان. مي اذا ضغطيتيو كلشي قبل ما تابليكيو كيجي لوك كيعطي لوك زوين. سينو تقدروا تبلانديو بلا بروس ديال البليندينغ. وحاجه مهمه اللي هي البودر، يعني ملي كنحط مثلا انا هنايا الكونتورينغ ديالي وكندير هنا كونسيلر، كنسالي هذاك الشيء كامل، كنبلاندي الكونتورينغ كنبلاندي كونسيلر، هادشي كامل كيخصنا نثبتوه بالباودر. يعني داكشي كريمي خصو يتثبت بالباودر. ديروها ديما في بالكم، كيسيون دو برينسيپ، فيما غادي ديروا شي حاجه كريمي خصها تثبت بالباودر. الباودر كاين لوز باودر وكاين باودر مضغوطه. لوز باودر هي الباودر اللي كتكون هكا، كتكون حره بحال بلاك، بحال كنقولوا باللغه العربيه باودر حره. انا بوغ ما كنخلط هادو بجوج حيت بيض كيعطي كولور بيضا وهذا كيجي باش بزاف، دونك كنخلطهم بجوج كوم سا كيعطيني انا لا كولور ديال الباودر اللي بغيت. و لو بري ديالهم راه عادي، هادو راه معروفين، يعني فيما مشيتي كتلقاهم عند كاع الناس. وكاين الباودر المضغوطه، نعطيكم باغ اكزومبل هاد الباودر اللي انا كنستعمل ديال يانين دوان نيت. باودر كتجي زوينه، كتدرق لك كاع لي فوت اللي كاينين، وكت اون ميم طون كتفيكسي لك الكونسيلر ديالك وداك الشيء. ولو بري ديالها 89 درهم. وبيان سور لا بودر اون جينيرال كيخصنا اننا نصايبوها بهاد لو بانس هذا. كتشدي هاد لو بانس كديريه يا اما في الباودر مضغوطه يا اما في اللوز باودر، ابري كتابليكي هكا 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 هكا. وحتى الناس اللي كيخدموا التان ديالهم قبل ما كيخدموا العينين ديالهم كيديروا اللوز باودر من التحت وكيخليوها بوندون واحد 10 مينوت ولا هذا، حتى كتخدمي العين ديالك باش حتى داك الفاغا بوبيير اللي كيطيح الفوق ما الا كانت شي حاجه كريمي غيتوسخ، ما يمكنش تمسحيه. يعني خصك تمسحي الفونديشن كامل. ملي كتكون الباودر بزاف كوش ديال الباودر كيطيح عليها داك الفاغا بوبيير باودر، كتسوسيها هكا وصافي. ومورا ما كنديروا الكونتورينغ ديالنا وكنثبتوه بالباودر ديالنا، كاين البرونزر اللي هو هذا، وكيكون اختياري على حسب الناس واش عزيز زعما لا بيرسون، واش عزيز على الاسمرار ولا لا، واش عزيز على لابو تكون سمراء برونزي ولا لا. هاد البرونزر كيدار في البلاصه فين كاين الكونتورين كيتثبت عليها، حيت بحال اللي قلنا حاجه كريمي خص فوق منها حاجه باودر. موراها غادي ندوزو الفاراجو.
فغاجو كاينين بزاف ديال لي تيب، كاين بزاف ديال لي مارك، تقدروا ديروا اي حاجه بغيتوها. مثلا غادي نعطيكم هذا فغاجو ديال بورجوا كيعجبني حيتاش فغاجو باردون نوري لكم هنا فغاجو او ميم طون هايلايت. هذا فغاجو او ميم طون هايلايت كيجي داك الفغاجو اللي فيه شويه ديال لا بريونس. وكاين هذا اللي انا تاني كيعجبني بزاف ديال يانين دوان، انا عزلت هذا اللون هذا خوخي هاد لا كولور هادي كتجي هكا كتجي ايبر زوينه. غتجي بيان سور هاد الفراجو يا اما غادي تابليكي بحال هكا لهذا باودر بحال اللي قلت لكم، ولا غديريه كريمي بحال مثلا الباليت اللي وريتكم قبيله ديال الكونتورينغ ديال انستيزيا فيها الفراجو كريمي. تقدري ديري الكريمي وموراها عاد ديري باودر، تقدري ديري ممتيغ على حسب لا بيرسون شنو بغات، كيفاش بغات اللوك ديالها يجي، واش اتيران واش عادي، وعلى حسب بيان سور لونطروا اللي غادي تكون فيه، وعلى حسب بزاف د الحوايج. وموراها لي بانس باش كديري الفراجو نورمالمون خص يكون بحال هكا، كيكون لي بانس لي هكا يكونوا محلولين يا هكا يا هكا، هادو كاملين ديال الفراجو. دو بريفيرونس انه يكون لا تيكستور ديال الشعر رطبه باش كومسا ما نجرحوش لابو ديالنا. ومورا ما كنساليو من الفراجو كندوزو لواحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف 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 اللي هي الهايلايت. الهايلايت شنو هو لا بريونس اللي كتعطي الوجه، انني غنبرز المناطق اللي بغيتهم يبانوا كيجيو بريون. بوغ موا انا البلايص اللي كيخصهم يكونوا مبروزين ولا نورمالمون كاع الناس بزاف كيديروها هنايا فوق الحناك، وهنايا فوق لا ليفر، وبيان سور في النيف على حساب لا تيكستور النيف كي دايره والكوريكسيون كيفاش درناها تحت الحاجب ضروري. وبيان سور هنايا اللي كيبغي يجي المونطون ديالو باين. لي هايلايت هما كاينين بزاف ديال لي تيكستور، كاين الهايلايت اللي هو ليكيد، كاين الهايلايت باودر، كل واحد وشنو. انا بوغ موا جو بريفير الهايلايت باودر، عندي الليكيد مي ما كنستعملوش، جو بريفير الباودر. والميور هايلايت اللي عزيز عليا هو هذا جولدن اوف لوف. عندي هاد لا كولور هادي، ها هي هاد لا كولور هادي كتجي فريمون هيبر مانيفيك. انا نوريها لكم، يعني انا هزيتي شويه انا نابليكي في يدي فوالا. شوف كي كتجي لا بريونس فريمون واعره. و لو بري ديالو حتى هو زوين، لو بري ديالو جو كروا واقيلا شي 100 درهم ولا حاجه بحال هكا. اي هو جو كروا با غادي تلقاوه في لي ريجيون ديال رباط كازا، غتلقاوه في الشمال، حيت حتى هو ديال جو كروا ديال لاسبان جو كروا، جو سوي با سور. كاين عاوتاني هايلايت اللي كيكون فيه دي كولور بزاف، ابري كتخلطهم كيعطيو كولور وحده بحال هذا انا خديته في يانين دوان. نورمالمون يا اما تختاري كولور باغ كولور الهايلايت، هذا لي زوين في هادو، وما انك عندك لو شوا، يا اما تختاري كولور باغ كولور، سينون تو بو فار كاع لي كولور. و بيان سور الهايلايت كنحطوه بلي بانس اللي هما هادو. ما كاينش شي بنت اللي ما كتعرفش هاد لي بانس، هي لا ديفيرونس هو انه هاد البانس هذا كنستعملوه لي زيسباس اللي هما كبارين. يعني الا بغيتي دير شي حاجه كبيره بيان سور حيت الهايلايت نقدروا نخدموا مثلا هنا في لا كلافيكول باش تجي باينه من هنايا، نقدروا نخدموا يعني في البلايص اللي كبارين في لو كور. هذا كنديروه للبلايص اللي صغار جونغ هنايا نيف، باش كومسا ما كيجيش داك الهايلايت كتير في المنطقه اللي بغينا حنا نبرزوها، كيجي داكشي موديري وحليلو. و لا ديرنيير شوز اللي بقات هي الروج على ليفر ولا ليبستيك. ومورا ما طراسينا لي ليفر ديالنا كنديرو ليبستيك وفيه بزاف ديال الاشكال، بزاف ديال لي مارك، بزاف ديال الانواع، يعني زلو تخيروا كيف ما بغيتو. لي ليبستيك كاينين لي ليبستيك مات جونغ بحال هادو، كاين فيهم بزاف ديال لي مارك، كاين نيكس، كاين هودا بيوتي، كاين بزاف اللي هما لي ليبستيك اللي كيتحطوا ابري كينشفوا، بحال مثلا هادو غام ديال نيكس، كاينين بزاف بحال دابا ملي كتشدي هكا فوالا كتحطي لا كولور ديالك هنا فوق مورا ما كتراسي بيان سور لي ليفر ديالك. صافي كتنشف كيولي ليبستيك ديالك مقاد. البنات اللي اللبس ديالهم صغيورين مورا ما كتابليكي
لا كولور هذه ميثود اللي كيديروها لي ميك اب ارتست باش انهم يكبروا لي ليفغ ديال الناس اللي عندهم لي ليفغ صغيورين. بحال دابا انت عندك لي ليفغ صغار كتحطي مثلا كتابليكي اون كولور اللي بحال هذه كتجي كولور غامقه باغ اكزومبل كنشدو كنخدمو اون كولور اللي فتح منها سيتادير اون فوا كتابليكي هذه كتجي الوسط ديال لي ليفغ ديالك هنايا وكديري مثلا كولور فاتحه على انا غير حيت هذا اللي حدايا غنخدم هذا. ديك الساعات كيجيو لي ليفغ مقلوبين يعني لي ليفغ واخا يكونوا صغار كيبانوا بومبي من هنايا ولا بغيتي تزيدي كاع كديري شي كلوز كوم سا كيبانوا بومبي وبريون. هاد هي الميثود اللي كيديروا كاع لي ميك اب ارتست بروفيسيونيل باش يبانوا لي ليفغ كبارين ميم سي يكونوا عندك لي ليفغ صغارين بزاف. كاين تيب تاني ديال لي روج ا ليفغ هو التيب اللي داير بحال بينيفيت يعني يا اما تستعملي بينيفيت نيت اللي كاع البنات كيعرفوها هو داك القريعه اللي كتكون صغيره كيكون فيها الليكيد مالوغوزمون تسالات ليا ما كنت نوريها لكم. هذا لا ميم شوز كتشد وكدير تا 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 كيولي حمر. شحال ما زدتي في لا كونتيتي شحال ما غادي يحمر ليك. انا واخده غوز فوالا انا دايره لا كولور غوز. كاين فيه بزاف ديال لي كولور كاين روج كاين غوز بارد غوز مغلوق كاين داكشي كامل. وكاين لي ليبسيك اللي هما كره كومون دي بالعربيه كره اللي كيجيو كيف بحال هكا حتى هما كاين فيهم لي كولور بزاف لي مارك بزاف بيان سور. لي بسيك هما الحاجه الوحيده اللي ما يمكنش تلقاها غير عند اون سول مارك. ما يمكنش شي مارك تكون وما يكونش عندها لي بسيك. ها هما هادو كاملين اللي كنوريكم دابا ديال يانين دوان ولو بري ديالهم 69 درهم الواحد. كيجيو زوينين فريمون كيجيو زوينين كيبقاو النهار كامل. ومورا ما كنساليو بيان سور لي ليفغ ديالنا وكنكملوا هاد لي زيتاب كاملين اللي درت لكم. بديت لكم بلي سورسيل زدت لكم لي زيو درت لكم فيهم الفارا بوبيير ودرت الايلاشز والايلاينر وموراها وريتكم التان وريتكم لي فون دو تان وريتكم الكوريكسيون وريتكم الكونتورينغ درنا الفيكساسيون بار باودر درنا داكشي كامل درنا الفراج ودرنا الهايلايت دزنا الليبس. كتبقى مورا ما كتسالي اللوك ديالك كامل لا ديرنيير ايتاب هي الفيكساسيون. ضروري فيكساتور كوم سا يبقى لك الماكياج النهار كامل. فيكساتور كتشديه بحال هكا كتقديه على وجهك كتفيكسيه. هذا الفيكساتور اللي انا كنستعمل فيكساتور ديال ريفولوشن كيبقى فريمون النهار كامل تقدري دوزي ب 24 ساعه بلا ما يطرى حتى شي حاجه الميك اب ديالك. وفي هنا غنكونوا سالينا الكور ديال اليوم و جيسبر تكونوا فهمتوا مزيان هادشي كاع اللي وريتكم. جيسبر تكونوا استفدتوا وتكونوا شفتوا لي ديفيرون تيب ديال الماتيريال اللي وريتكم ديال الميك اب. حاولت انني ندير لكم نوريكم لي برودوي اللي هما زوينين ديري بهم دي لوك بروفيسيونيل اللي غتحتاجيهم في لي كور ديالنا اللي غتعلمي منهم بزاف د الحوايج اون ميم طون بري اللي هو ريزونابل اللي يقدروا كاع البنات يشريو. يعني كاع لي برودوي اللي وريتكم كلهم لي بري ديالهم ريزونابل كاع البنات يقدروا يشريوهم ويوتيليزيوهم. يكفي انكم تبعوا الفيديوهات ديالي تشوفوا كيفاش كل حاجه كيفاش كتستعمل و بيان سور براتيك تقدري ديريها اليوم تغلطي غدا تغلطي ابري تغلطي مي فينالمون غادي تعلمي وغادي تولي ديري دي لوك بروفيسيونيل. اصلا غادي نقول لكم ميرسي بيان على ود المشاهده ديال هاد لا فيديو. وما تنساوش اللي عنده اي سؤال يصيفط ليا سور انستغرام ديالي اكرام ويس ميك اب. وما تنساوش سبسكرايب جيم وبارطاجيو لا فيديو او ماكسيموم. نتمنى انكم تبارطاجيو بزاف لكاع اصحابكم وداكشي. جو فوز ام بزاف. prenez soin de vous. à la prochaine vidéo.